في الفيديو ده هنتكلم عن الفواتير في امبوستر. طبعا في العادي لما بتشتغل مع عميل وبتحتاج ان انت تاخد منه دفعه فبتبعت له بيها فاتوره، فبيكون المشروع بتاعك يعني فيه فاتوره او اكتر من فاتوره، والفاتوره بيكون ليها تاريخ انت بتبعته فيه وتاريخ العميل المفروض انه يتمم الدفعه فيه. خلينا نشوف هنا في امبوسترز ازاي احنا بنعمل الفواتير وبنتابعها، وازاي بندير الفواتير هنا عن طريق امبوسترز. هنا في التاب بتاعه الانفويسز بتقدر هنا تدير كل الفواتير اللي انت بتطلعها، تقدر من هنا تطلع الفواتير وتقدر تعدل فيها او تاخد فيها اي اكشن. هنا في التاب بتاعت الفواتير بنشوف كل الفواتير اللي كانت موجوده قبل كده. لو انت لسه اول مره فغالبا ده طبعا هيكون فاضي وهتعمل اول انفويس ليك. خلونا نعمل فاتوره جديده هنبعتها للعميل. فلما بنكرييت نيو انفويس بيكون في انفويس نمبر، وده بيكون اوتوماتيك بيعد معاك باستمرار. يعني هنا اخر انفويس مثلا انا طلعتها كانت اي ام بي 200. لما بعمل انفويس جديده هو على طول بيعد من بعدها، فهنا بقت 201 وهنا بدخل الستيتس بتاعتها. فغالبا في الاول بتكون درافت. الايشيو ديت ده هو تاريخ اصدار الفاتوره، فهندخل تاريخ النهارده. والديو ديت ده تاريخ الموعد النهائي لسداد الفاتوره اللي انت بتحطه للعميل. فده بتحط تاريخ، اي تاريخ هي الانفورميشن بتاعتنا احنا او بتاعت شركتنا. هنا موجود على طول اوتوماتيكلي نزلت بيانات الشركه، ودي احنا بنحطها في السيتنجز وهنشوف ازاي بنعملها. هي والانفويس نمبر بنعدلها من السيتنجز، وبعدين بندخل بيانات العميل. طبعا احنا نقدر نختار عميل من الموجودين هنا، من الموجودين عندنا على السيستم اوريدي، من اللي احنا مسجلينهم. فانا هختار اي شركه من دول، بيحط اسمها والايميل والادريس بتاعها من البيانات المتسجله عندي على السيستم هنا في امبوسترز. وبعدين ببدا احط الايتمز. فخلينا نقول مثلا ان احنا عملنا فيديو اديتنج ونقول انه ب 2000 دولار او 2000 اي حاجه، اي عمله، تقدر تختار اي عمله من هنا. بعدين في adjustments لو انت عايز تحط ديسكاونت، او لو عايز تحط تاكس ريت فوق، في ضريبه مثلا فوق المبلغ اللي انت عايز تحطه. انا ممكن احط ضريبه هنا، ممكن مثلا احط ضريبه على حسب البلد اللي انت فيها. طبعا ممكن احط ضريبه مثلا 5%، فبيبدا يحسبها على طول ويضيفها على الفاتوره. ولو عايز تقدر تضيف البيمنت انفورميشن على الفاتوره هنا، فبتضاف تحت البيانات. انا هكتب اي حاجه دلوقتي عشان بس نشوفها، لكن انا مش عايز احط بيمنت انفورميشن حاليا. واقدر برضو اضيف اي نوتس اضافيه على الفاتوره، فبتضاف عندي هنا تحت في الفوتر بتاع الفاتوره. تقدر كده هنا، طبعا ده شكل الفاتوره اللي انت بتبعتها للعميل. تقدر تعمل لها داونلود دلوقتي. طبعا لازم اعمل لها كرييت الاول علشان تتسجل عندي. كرييت. طبعا انا كده نزلت الفاتوره، بتنزل عندي بي دي اف، ملف بي دي اف عادي جدا اقدر ابعته على طول. وبتكون عندي هنا الفاتوره از درافت. ولما بيحصل فيها اي تغيير بغير هنا في الستيتس بتاعتها. فلما ابعتها للعميل او تكون بيندنج فاقدر اغير الستيتس. لما تكون بيد اقدر اغيرها وهكذا. طبعا هي الفاتوره فيها ديو ديت، فلو عدينا الديو ديت ده اوتوماتيك ساعتها لاوفر ديو، لانه تاريخ الديو ديت بتاعها عدى خلاص. لو اتدفعت فانا هنا باجي اعمل انه الفاتوره دي paid. مجرد ان انا عملت انها paid خلاص بتتسجل از ترانزاكشن. يعني انا مش لازم اسجل عمليه الدفع دي، لان هي خلاص اتخذت البيانات بتاعتها من الفاتوره. وقدر امبوسترز ان هو ياخد البيانات من هنا ويسجلها في الترانزاكشنز. خلينا نشوفها في الترانزاكشنز. هي الفاتوره دي 201 اللي هي 2100، فدي اتسجلت از ان انكم هنا. وطبعا لو في اي بيانات ناقصه او حابب تضيف عليها اي بيانات تانية تقدر تدخل تضيفها من هنا. لو انا عايز اشوف فواتير مثلا خاصه بعميل محدد فاقدر اعمل فلتر هنا او سيرش على عميل معين واشوف الفواتير بتاعته هو بس اللي انا بعتها له. اقدر اشوف كمان الفواتير على حسب حالتها، هي بيد بس ولا يعني او اي حاله تانية موجوده. اقدر كمان اشوف الفواتير في خلال فتره محدده، وليكن في اخر 30 يوم مثلا. ده بالنسبه لي ازاي اعمل فاتوره وازاي اعدل فيها او اغير حالتها. خلينا نشوف السيتنجز بتاعت الفواتير هنا من التاب بتاعت السيتنجز. انفويس ديفولتس دي الحاجات الاساسيه اللي بتكون موجوده وغالبا بتكون ثابته في الفاتوره عندك وما بتحتاجش تغيرها بشكل مستمر. زي اللوجو. اللوجو بيكون عندك ثابت على كل الفواتير، فانت بتضيفه مره واحده من هنا وهو بيكون على طول موجود.
بعدين البيانات بتاعه شركتك برضو دي بتكون ثابته، فيفضل ان انت تحطها هنا، تضيفها من هنا، وهي بتضاف مباشره في كل الفواتير من غير ما تحتاج تكتبها كل مره. البيمنت انفورميشن برضو ممكن تحطها هنا بحيث يتم اضافتها هناك في الفواتير كلها، ما تحتاجش برضو انك تعملها كل مره. الانفويس بريفكس او طريقه التسميه بتاعه الانفويسز، عاده المفروض يكون عندك سيستم واحد او طريقه واحده لتسميه الفواتير، فبيكون فيها جزء كده في الاسم في الاول احنا مسميها اي ام بي حاليا، وتقدر تحط الرقم اللي انت عايزه يبدا منه. يعني انت لو بتعمل اول فاتوره ليك فهو غالبا السيستم اوتوماتيكلي هيبدا من 0 او من 1. بس لو انت مش عايزه يبدا من 1، عايزه مثلا يبدا من رقم كبير علشان ما يبقاش الفاتوره شكلها غريب، فتقدر تديله اي رقم يبدا منه، وليكن 500 مثلا، انا عايزه يبدا من اول 500. ولو انا عايز احط نوتس برضو تكون موجوده باي ديفولت اقدر احطها هنا. ممكن اغير ده كمان، انا مثلا هسميه امبوستر على طول، بوسترز، وبعدين هروح تاني للانفويسز ونشوف ايه اللي حصل. على طول هنا بيسمي الانفويس بالاسم اللي انت عايزه، وبيبدا من الرقم اللي احنا اتفقنا ان احنا هنبدا منه. ودي كده كانت الفواتير في امبوسترز.